السلام عليكم. اليوم بعد ما شفنا في هاد الاجزاء اللي فاتوا تاع البروفيزيون. قلنا عندنا دو تيب دو بروفيزيون، عندنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون وعندنا بروفيزيون تاع الريسكي شارج. اليوم غنشوفوا هاد البروفيزيون تاع الريسكي شارج. عندنا بروفيزيون بور ريسكي شارج لي تيب. عندنا اولا provision durable pour risque charge. Ce sont les provisions dont le délai prévu de réalisation est supérieur à 12 mois à la date de l'inventaire. De provision durable pour risque charge اللي تتكون كبر من 12 كبر من 12 شهر فايتا 12 فايتا عام. تنديرو لها تنديرو في الغيبريك 15 في البلان كونطابل. كاين واحد ديكونت في هاد الغيبريك هما اللي باش تنديرو لهم لونجسترومون بها. وكاينه اوتر بروفيزيون بور ريسك اي شارج. هاد لي بروفيزيون سو سون دي بروفيزيون دو لي ديلي بريفو دو رياليزاسيون اي inférieur ou égal à 12 mois à la date de l'inventaire. هاد بروفيزيون هادو تيكونوا تيساويو 12 عام ولا اقل من 12 شهر ولا اقل من 12 شهر، يعني عام ولا اقل من عام. تنجيرو لا ريبريك 45. يعني الى عندنا شي اوبيراسيون كبر كبر من 12 شهر، يعني كبر من عام، تنجيرو لا ريبريك 15. ولا عندنا شي اوبيراسيون صغر من عام ولا تساوي عام تنجيرو لا ريبريك 45. نشوفوا لا كونطابيليزاسيون اون كا دو كرياسيون او اوغمونطاسيون. تنجيرو في الديبي هاد سميتو هاد لي كونط. عندنا 61 95 63 93 65 95 نشوفوهم في البلان كونطابل. وتنجيرو في الكريدي 151 كما قلنا. هاد 151 كاينه 151 و 155. هاد 151 155 كما شفنا في الغيبريك 15 ها هي، يعني كبر من عام. وهذا 455 تاع اللي صغر من عام. دونك تاع ديمينيسيون او دانيلاسيون تاع هاد البروفيزيون تنديرو في الديبي هاد 151 155 455. نشوفو على حساب الكونط اللي تيمشي مع ديك لوبيراسيون اللي بينا نديرو حنايا. والكريجي تنديرو 71 95 73 93 75 95. نشوفو من بعد واحد ليكزيرسيس ان اكزامبل نبينو فيه كاع هاد ليكريتور اللي غيكونوا. اكزامبل au 31 12 2008 l'entreprise SAD a constaté ce qui suit. Elle est en litige avec un salarié et il est probable que l'entreprise lui versera une indemnité de 12 000 dirhams au cours de 2010. هنايا l'entreprise SAD عندها واحد ليتيج avec un salarié، يعني واحد خصام مع شي صالاري خدام عندهم، وتيظنوا احتمال ان هاد لونتربريز في المستقبل غتخلص واحد الانديمنيتي تاع 12000 درهم في 2010. يعني كما تشوفوا هنا في 2008 هنا 2010 كما قلنا. الا كان سميتو هنا بينا نقيدو هاد سميتها هاد البروفيزيون. لاحظوا معايا عندنا بروفيزيون غنديرو واحد من هادو على حساب نشوفو هنا هو اللي غنديرو فيهم. الكريدي غنديرو واحد من هاد الجوج اللي تيمشي مع غنشوفو في البلان كونطابل باش يبان لينا هنا هو اللي يمشي. حيت هنا كما تشوفوا هنا عندنايا في 31 12 2008 واحتمال حتى 2010 عاد نخلصها، يعني فايته عام. هنا قلنا الا كان لنا فايته عام تنديرو الغيبريك 15. ها هي شوفوا هاد لونغيسترومون الاولى كوريكسيون 30 درنا دي او ا دوتاسيون d'exploitation ou provision pour risque et charge 61 95. وهنا درنا provision pour litige كما شفنا قلنا تنديرو 15. ومورا 11 كاين هاد في البلان كونطا بروفيزيون بور ليتيج، حيت حنايا دايرين
سميتو هاد بروفيزيون على واحد ليتيج مع واحد السالاري. تنديرو لو مونطون اللي قلنا 12000 و تندير كونستاتاسيون دو بروفيزيون. هي هادي بسيطة هاد العملية كما شفنا. من بعد نشوفو الثاني. دابا حنا درنا هاد الاولى. ابري الكونترول فيسكال effectué au novembre 2008, l'entreprise prévoit une amende de 3200 dirhams au cours de 2008. هنايا après le contrôle fiscal effectué au novembre, l'entreprise تتشوف انها بدات واحد لامونت تاع 3200 درهم في 2008. يعني هنايا كما تتشوفوا عكس هاجي كنا من 2008 حتى 2010 اكبر من عام. هنايا في نوفمبر ديريكت، يعني هنا قل من عام او يساوي عام. غنديرو الغيبريك 45 وغنشوفوا l'enregistrement dotation non courant. علاش درنا dotation non courant؟ حيت هاد لامون هاد ماشي بحال هاد الليتيج. يعني الليتيج يمكن يوقع كل مره، ماشي شي حاجه ما تتوقعش بزاف. عكس هاد لي زاموند ما تيخرجوش لنا بزاف، حيت قليل فاش تنسميتو فاش تيكونوا شي حاجه قليله. الا كانت تنديرو dotation non courant provision pour risque charge. هنا درنا الغيبريك 45 كما قلنا. غنشوف غتمشي للبلون كونطابل تشوف 45 وتشوف اشنا هو اش عندك. عندنا اموند، غنشوفوا الكونط اللي فيه اموند بروفيزيون بور اموند دوبل دروا اي بيناليتي. هذا هو الكونط اللي عندنا. تنديرو المونطون 3200 كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون صافي. هاديك لا دات لو ميم تاع هادي 2008 صافي. l'enregistrement تاع داك l'opération سالينا. نشوفوا هاد الثانية. au 31/12/2009 on a constaté comme suit: le litige avec le salarié persiste, mais l'indemnité est estimée à 10 000 dirhams. هنايا يعني تيقول لك سوينا هاد الليتيج افيك هاد الخصام سميتو. سوينا مع هاد السالاري، ولكن هاد سميتو هاد لانديمينيتي اللي كنا دايرين نشوفوها. لانديمينيتي كنا دايرين هاد لانديمينيتي تاع 12000، ولكن هي سميتو هنا هاد لانديمينيتي تنقصات ولات هنا ب10000 درهم. حنا كنا دايرين 12000 درهم. نمشيو يعني هنايا هي بروفيزيون بور ليتيج reprise pour risque charge. حنا عندنا هنا diminution de la provision، حيت كنا دايرين هنايا البروفيزيون اللي كنا دايرين ب 12000 ولات ديال 10000. غنقصوا هاد 2000 كما شفنا في لانيلاسيون بروفيزيون reprise pour risque charge. من بعد نشوفوا في هاد l'opération الاخرى. au cours de 2009 l'entreprise a réglé l'amende fiscale pour 3000 درهم. هنا عندنا هاد سميتو هاد لونتربريز هي لوبيراسيون تاعها هادي. هنا قال لك عندنا كونترول فيسكال عطانا واحد لاموند تاع 3000. هنا كنا دايرين سميتو تاع 3200 درهم كنا دايرين بروفيزيون. هنايا قالوا لنا ان هاد لاموند تخلصات 3000 درهم. يعني هنايا حنا غنانيليو هاد البروفيزيون كامله، حيت حنا كنا دايرين بروفيزيون احتمال صافي. دابا منين تخلصات كاينه اون ريال غنانيليوها. ها هي بروفيزيون بور اموند دوبل دروا اي بيناليتي reprise. كما شفنا في الكونطابيليزاسيون كيفاش تنانيليو بروفيزيون reprise sur provision pour risque charge. تنانيليو ديك 3000. ها هي 3200 درهم تنانيليوها كامله وصافي. دابا غنشوفو سؤال 3. au 28/10/2010 la procédure est close au profit du salarié essentiel et l'entreprise
est condamné à lui verser une indemnité de 11,000 درهم. هنا كما تتشوفوا قالوا لنا هذا سميتو هذا هنا هاد القضيه ان تسدات افيك هاد السالاري الاول اللي كنا دايرين معاه واحد الليتيج و سميتو خلصنا حنايا وخلصنا 11,000 درهم. يعني صافي ما بقاش البروفيزيون. حنا هاد الشارج ولات اون ريال خلصناها، ما بقاش بروفيزيون. يعني انيليو هذيك البروفيزيون ب10,000 درهم اللي كنا دايرين 12,000 درهم وحيدنا منها 2,000 درهم. هي ديمينيسيون دو بروفيزيون. هنايا بقات لنا 10,000 درهم غنحيدوها بروفيزيون بور ليتيج ريبريسيو بروفيزيون بور ريسكي شارج انيلاسيون. كما تشوفوا هاد الريسكي شارج ساهلين وبسيطين، تعرفوا البرانسيب تاعهم. ونتلاقاو في درس اخر. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.